شركة رسالة الهدى العالمية. عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد، أدرس في الصف الثالث الابتدائي. قصيدة كتاب الله أحيانا. كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا. سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو. يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم.